أهلين، كيفكم؟ إن شاء الله طيبين. فيديونا اليوم راح يكون عبارة عن تحدي الحلاوة الحامضة. طبعا عندنا حلويات. هاي جايز، كيفكم؟ إن شاء الله طيبين. فيديونا اليوم راح يكون عبارة عن تحدي الحلويات الحامضة. عندنا حلويات حامضة زي ما انتم شايفين، وهنا عندنا مويه وصحن فاضي اذا جينا بنتفل الحلاوه. نفس الشيء معنا، بس انا اخترت الكاسه الحمراء وانا اخترت التركوازيه وبس. يلا نبدا. اول حلاوه راح ندوقها هي طبعا واحدة راح تختار الحلويات. راح نختار نفس الحلاوه. اول شيء هذه. يلا أول شيء يعني آخذ لا باخذ البنكية. يلا 1 2 3. حلوة. تمام. الحين انا حتختار وانا حسويها. يلا راح اختار هذه الحلاوة. يلا 1 2 3. هي مو حلوة. أبو مناديل 1-1 عشان بس مرة اللي ما تفناها. ويلا نروح الجولة الثانية. الحين بختار حلاوة في طبعا نوع من النردز اللي مرة حامضة واللي هي هذه. وأنا اخترت كلها بالغلط. لا تاكليها. الخضراء. راح اخذ هذه. يلا دي 1 2 3. حلوة لذيذة بس حامضة. يا حامضة بس طعمها حلو. ما فكرة. يلا. الحين أنا راح أختار الله. يلا هذه وهذه فرصة. يلا لما أقولي يلا. إيش اللي فرصة؟ والله شكلها مو طعم. دقيقة 1 دقيقة خلينا نبعد هذا. 3 1 2 3. حامضة. والله العظيم مو حلوة. ما حتفلها. أنا ما تفلتها بس شربت موية بس. خلاص يصير ما في. نبي نقطة. نقطتين. 1 والله ما أقدر أستحمل. لا أنا 3 هي 2. ليش 3 يا عمي؟ النردز. النور ما تفلتها. طيب ما تفلتي، يصير أنت صرت 2 وأنا الحين صرت 3. اوكي يلا نبدأ الثانية. وصلنا الجولة الأخيرة وهي الحازمة، لأنه أحمر حلاوة وأقرف حلاوة أنا ما أحبها في حياتي ولا لا. بس يلا نبدأ. طبعا على فكرة إذا عجبكم الكليب حق أول قولوا لنا. بس يلا نبدأ. راح أسوي لكم كمان جزء ثاني. خلاص اسكت. يلا بختار دي. هذه أكرهها مرة مو حلوة. دقيقة باكل. لا أنا الخضرة كمان. نو واي، على طول حتفلها. والله ما أعرف. نكهة المانجا. صراحة أنا ما قد جربت الخضراء بس جربت البنكية مرة حامضة. هذه أول مرة أجربها. وي بغيت تطيح. يلا 3 2 1. بقرب المويه مني. حتى أنا بقرب المويه مني. 1 والصحن 2 3. كذا أكلها كاملة ولا؟ مو لازم، عادي. المهم كلي. 3 2 1. الله يعطيهم. أنا ما استحملت، على طول دفلتها. وكذا نكون وصلنا لنهاية المقطع. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا وحبيتوا. إذا استمتعتوا حبيتوا لا تنسوا لايك وشير وسبسكرايب والكومنت. وباي.